I can create something new to show to the world، شي حاجة اللي تعطي ال vision. Hi، معكم Nizi the Dragon على مروكيز. بيتي راني نسيت لما تقولي راني بغيت، ديما كيسولوكم بقيت، ديما كيسولوكم بقيت، واخا جيت عندك حد نهار، ديما صداع، ديما نار، كنت نمشي. اول حاجة باش بديت الموسيقى كان خويا الوسطاني عادل، كان producer déjà في 2009 2010، وكان ديما بغاني نكون producer، ولكن كنت ديما كنمشي للغنى. تانسبيريت منه بزاف، كان ديما كيسمع ليا شحال من مزيكا، بحال نقولوا Kid Cudi، Kanye West، شوية د الروك، Sum 41، Blink 182. so كان كيخربق لي المزيكا كامله. فرقة كلشي اللي دوزنا easy، فتالي تسولني علاش وليت busy، كنتي كتعيط لي وفي Insta baby، I was thinking. First project ديالي خدمته في لندن. كنت كان déjà كنت انا قريت ال media production، وفاش قريت ال media production كنت ديما كنمشي للاستوديو كنسجل هذا. après مرة مرة كنت كنمشي للمايك مع صحابي كيعاونوني وشحال من حاجه، ومن تما وانا بديت معاهم. ال challenge ديالي باش نبدا، déjà après مي شفت راسي مشيت ك artist more than producing، et après الحمد لله لقيت داكشي اللي بغيت. I can create something new to show to the world، شي حاجة اللي تعطي ال vision. Already كنتي عارف اش درتي، جبتي فيني ما كنت طلبت حاجة، ديما كنت كنشوف ديما ما تماك واخا المشاكل. Style of my music، بزاف د الناس كيغلطوا، كيحسب لهم ك rap، mais انا كندير موسيقى en général. نقدر نقول شوية R&B، indie rock، and شوية نقد نقول شي حاجة كاوركسترا، شي حاجة اللي انا كتعجبني، اللي كنحاول ندير داكشي اللي كاين في ال mind ديالي. déjà انا I'm a videographer، so اي حاجه، اي كليبات دازو من غير كي غنساك اللي خدموا لي واحد خونا سميتو ابو، mais تراكاتي كليبات كامل اللي درتهم صورتهم من راسي ومونطيتهم من راسي. so حتى كان صعيب عليا باش نفسر واحد يخدم ليا داك les projets ديالي، كان ما كنرتاحش شي واحد اللي يصوب ليا شي حاجه، so كنت كنقول better if I make my own. كمزيكا كنسمع بزاف Brent Faiyaz، Frank Ocean، Steve Lacy، The Internet، Kaytranada. so عندي شوية د ال mix، mais après هادو كان نقد نقول كانت انسبيرا بزاف في ال beat اللي كيخترعوه، et en même temps كنحاول ندير شي حاجة اللي différent، وكناخذ كل حاجة فرق وكنحاول ندير شي حاجة جديده. Yeah. That's the way every day goes. Every time we've no control. Something I really liked، حتى كنت داك ال track عطاني بغيت ندير شي حاجة اللي شوية عربية and شوية British. So فاش خدمت داك ال track مع Flo the producer، خدمنا انا وياه، so the first thing قلت له انا I want something like 100% orchestra عربية and 100% R&B British. So we was trying to figure it out till we made the track، and après درت collaboration مع واحد خونا كاين في ال UK and performed عنده في غاليري، وتما فاش لوحت الكليب. شفتي حسيت قلبي داير بغيتي. Future project اللي عندي، دايرة EP فيه ثلاثة د les artistes من ال UK، وداك ال projet يكون little bit different، زعما الصراحة لا علاقة مع الراب، لا علاقة مع هادشي، just music، اي حاجة تانسبيريت منها حطيتها تما. دماغي ما لا تقولي تبغيني فاش غادي يجرحني. انا I hope for the future، زعما I would love to الصراحة نكون international، especially because كنشوف واحد ال vision شوية بعيدة. I would love الصراحة، إن شاء الله، إن شاء الله I would love progressing better.